السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم شباب؟ هاي فردنا الداية، مو فردنا وانما شلنا حلالها، بقت هاي كم حلة جواهن فرخات. هاي هنا ذني فرخات عندنا كم واحد شمرناهن جوا، يصيرن ما يصيرن خلي ولا هذن اللي حلال اللي عفناهن فرخاتهن صغار، والباقي تصفية. هاي بعد ما ترجع ان شاء الله الحلة للموسم مال الصيفية. واحنا نكمش ونحط وياهين، نشتري وياهين، نسويها منا للموسم. بلكت هسه هن بيهن 65 66 ان شاء الله نصفيها للموسم، نزق فرخة الصيف.